جوهرة FM. الدنيا وما فيها. عسلامة، مرحبا بكم. احنا اليوم في ال QG. تقولوا انتم علاش في ال QG؟ نقول لكم على خاطر اليوم وغدوه فما un événement très spécial اسمه l'Artisanart، l'Artisanart 22 et 23 جوان. شنو l'Artisanart هذا اللي باش تكتشفوه في طول السهريه؟ كان تعملوا هكا طله شوية معايا، تدوروا شوية هكا وتزيدوا تدوروا شوية هكا، تشوفوا اللي فما des artistes لهنا جاو، des artisans، des exposants جاو، كل واحد باش يعرض لنا les produits نتاعو اللي en majorité معمولين باليد، حاجة ساعات تونسية مزيانه تقليدية revisitée. نجموا نلبسوها في كل يوم، نجموا نستعملوها نزينوا بها ديارنا، نجموا نعملوا بها برشا حاجات، مصنوعة باليد و 100% made in Tunisia. نكتشفوا هذا مع بعضنا. مرحبا بكم الناس الكل، ça nous fera énormément de plaisir تجيو بحذنا. Donc نفسركم شوية l'artisanart شنو هي. une foire qui réunit des artisans توانسة بالطبيعة اللي يقدمونا les produits نتاعهم 100% artisanaux. فما un peu de tout، فما الماكله، les biscuits. fabrique des biscuits avec le son de blé، هذاك الاهم معناها عنصر موجود، وهي variété كبيرة de biscuits، فما منها اللي بالشوكولا، فما بالكاكاوات، فما اللي باللوز، بالمعجون، وكل biscuit destiné لذوق معين. ال point de vente نتاعنا وال local نتاعنا نتاع ال biscuiterie هو في القروان، mais on peut livrer dans toute la Tunisie، c'est sûr. عندنا page Facebook اسمها بيس، جاي من كلمة biscuits son de blé، وانا وصال فهمي. سندا بوغاتاس، الماركة نخدم فيها سندار. نخدم des bijoux، des couffins، les bijoux cuivre trempé dans l'or، motif فاخلة avec des pierres turquoise، création simple ou moderne en même temps، عندك rappel les traditions تاعنا. اني زينب الشلي، je suis artiste peintre، متخرجة من Beaux-Arts de Sousse، وان شاء الله توا نكمل في ال thèse الدكتوراه نتاعي. donc ينجم يعمل les tableaux نتاعو، يكمل décoration نتاعو نتاع دارو ب les tableaux اللي يحبهم، اللي يلقى راحته فيهم، اللي باش نهار اخر يبدا قاعد في الصالون نتاعو على ال canapé وكل، ينجم متفرهد، ينجم يغزر حاجة تذكروا في حاجات. aussi مثلا زاد فما عباد يجي يقول لك بربي اعمل لي حاجه، اعمل لي dépassement ال tableau هذا، نحب التابلو هذا عجبني، حتى sur internet y a pas de problème، يقول لك نحب نرى حاجة كيفه في داري. c'est dans ce style. وفرحانه برشا اللي شاركت، وفرحانه اللي جاونا زاد des étrangers وشافوا ال produit نتاعنا ويشوفوا في التوانسة فاش قاعدين يعملوا. اللي تراو فيه الكل، ومخادد و des tableaux، des luminaires، كلهم c'est des créations personnelles et en pièce unique، معناها كل حاجة ما نعاودهاش، فهمت؟ نعملها مرة برك باش تقعد عندها الطابع الفني، فهمت؟ حاجة تعملها برشا مرات تفقد الطابع الفني نتاعها. وكله tiré تاع من ال produit artisanal نتاع تونس. عندنا الكليم من القفصه، سيدي بوزيد، قصرين، les tanits، الحوت en porcelaine نتاع نابل، الحلفه من القصرين، من ال sud، من قابس، ناخذ بال la fibre végétale. donc اللي تراو فيه الكل produit نتاع artisanat، mais انا ناخذه معناها ونستعملوا في حاجات اخرين باش pour créer d'autres articles. كله fait main، معناها كله معمول باليد. كيما قلت لك c'est des pièces uniques، هذيك ال particularité نتاع ال concept.